بتدور على الستارة الويفي، يبقى الفيديو ده ليك. عايز تعرف طريقة تفصيلها، عايز تعرف أمتارها، عايز تعرف الفينش بتاعها الأخير، عايز تتفرج على مناظر الويفي، تعال يلا بينا. وزي ما شفنا الفينش بتاع الشريط الويفي في بيت الستارة، تعالوا بقى نشوف يلا هي الستارة دي اتعملت ازاي، طريقة تركيب الشريط، وطريقة الحسبة بتاع الشريط بتاع الشريط الويفي، وطريقة الخياطة، وطريقة تركيب الستارة لحد الفينش الأخير بالنسبة لبيت الستارة. طبعا احنا في البداية احنا اتكلمنا قبل كده عن الشريط الويفي بدون بيت ستارة، وعلى الحامل اللي هو بيشيل الحامل المزدوج اللي هو بيشيل البلانكا بتاع الشريط الويفي. تمام. احنا النهارده بقى بنتكلم عن الشريط الويفي داخل بيت الستاره، وازاي بناخد الارتفاع بتاعها في القماش برضه، ونظبطها ازاي ونحسبها ازاي. يلا بينا. طبعا انا عندي العجل، اول حاجه بقيسه وانا جايب طبعا العجل كله كميه على بعضه. تمام. انا حسبت شقه 15 متر مثلا 20 متر، جبت العجل 20 متر وبجيب له الشريط بتاعه اللي هو المتر ده. طبعا احنا قلنا ان هو بياخد مترين وربع من الشريط عشان ما يحصلش لخبطه معاك. الشريط ده بيختلف في جميع الشركات، كل شركه لها امتار مختلفه. طيب بس انا عندي المتر ده اهو بياخد مترين وربع. تمام. انا عندي طبعا جمعت الامتار بتاعتي كلها وجبتهم مع بعض، بس زودت نص متر وانا بشتري الشريط، وزودت نص متر. ليه؟ هتعرف دلوقتي معايا انا زودت نص متر ليه. طيب انا الاول معايا مساحه 175. تمام. الحيطه 175. بمسك من العجله الاولانيه اهي وبقيس 175. ادي واحد 175. تمام. ما اقطعش، اعد العجل الاول. ليه؟ عشان العدد يجي يزوج معايا، عشان الكسره ده، الكسره بتاع الشريط الويفي الاول في الاول وفي الاخر تيجي معاك داخليه. تمام كده، والكسره تبقى كامله معاك. انا ماسك اهو ال 175. نعد العجل 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 31. نقتلها عجله كمان يبقى 32. خلي العجله زوجي. عرفت ليه انا زودت نص متر وانا بشتري؟ معلش يا جماعه اسفين. طبعا هنا خليناها 32 اهوت يا جماعه، وبنقطع. تمام كده. خليت العجل معايا زوجي، العجل يبقى زوجي ما يبقاش فردي. العجله انا قطعتها يا جماعه 32 عجله. تمام كده. هجيب الشريط. طبعا انا عشان جايب الشريط كله مشغل مع بعضه، فعشان كده بعد وبحسب. تمام. هجيب الشريط من غير ما امطر الشريط. انا هعدل هنا 32 عجله، يبقى هنا 32 كبسوله عده. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 اهو. وقع الشريط على طول. هتعمل ايه؟ هو انا اصلا لو مطرت الشريط هتلاقي مترين، هتلاقي المتر واخد مترين وربع. تمام. المتر واخد مترين وربع، يبقى 32 و32 اقل. الشريط اهو خلاص. حلو الكلام. طيب بقيس امتار الشقه كلها 175 تاني برضه اهو. ونقطع. ليه؟ بتقطع العجل وبتقسم شغلك، ان انت في محلك بتقسم شغلك عشان الشريط اشتغل عليه بعد كده. اخد كل حته كده اشتغل عليها. تمام كده. اه انا عندي العجل اهو معايا برضه مساحه تانيه 175. تمام. اه ادي متر 175. اقطع؟ لا استنى اعد العجل. عد يا حاج. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 31. نزود عجله كمان. عرفت انا جايب نص متر في البدايه ليه؟ نزود عجله كمان 32 عشان العدد يبقى زوجي. تمام. خليك يعني اظبط شغلك من البدايه، تيجي تبص تلاقي شغل الفينش معاك في الاخر 100 110 10. تمام.
كده انا همطر انا بقى بقيت الشقه واقص اللي هو العجل وارجع لك تاني. ورجعنا لكم تاني. طبعا انا قلت لكم ان احنا هنقص الشقه كلها تمام. انا قصيت كل شباك لوحده يا جماعه تمام كده. اه، كل شباك لوحده. ان كان مثلا نزاله بس اهلا وسهلا، ان كان ستاره ونزاله يتعمل ويف برضه اهلا وسهلا بيهم. اهو كل حاجه اتقطع لوحده على مقاس. تمام. العجل بيتقطع على قد مقاس الحيطه بالظبط، والشريط بتعد العجل كام عجله وتعد الشريط ايه. ارجع زد لورا شويه وتعد الكبسوله اللي في الشريط على قد العجل تمام كده. بس اهم حاجه قبل ما تقطع لازم يكون العدد زوجي. خلاص العدد زوجي. طبعا انا دلوقتي في الاول خالص عشان ما تلخبطش نفسك بقى. في الاول خالص انا بطلت امتار الشقه ايه كلها جمعتهم مع بعض طالما وايفي بيتجمعوا مع بعض في وليكن 15 متر. انا سالت الراجل متر الشريط الوايفي عندك بيدي كام متر الشريط؟ قال لي المتر بيدي مترين وربع. تمام. اتاكدت وعرفت ان هو مثلا المتر الشريط الوايفي بياخد مترين وربع. طيب اجمع امتار الشقه وليكن 15 متر كلهم مع بعض 15 متر اضربهم في 2 وربع. 2 وربع اللي هو متر الشريط بياخد مترين وربع. تمام. هيدي لك مثلا الناتج مثلا 33 متر 75. انا قلت بنخليها مثلا 34 او 35 متر بالزياده عشان كل ما تحتاج عجله خلاها زوجي لكل شريط يبقى معاك العجل تمام كده. طيب الصيد انا طبعا جمعت قماش جمعت الامتار بتاعتي وعرفت ان هم 15 متر. جبت عليهم 15 بتاع في 2 وربع طلعوا 35 متر مثلا شريط. بجيب القماش بقى على الشريط ما اجيبوش على العجل. القماش على الشريط انا جبت القماش بقى يعني اللي طلع الامتار 35 متر اجيب القماش 35 متر. نزود نص متر عشان الرفيان بتاعتنا يبقى 35 متر ونص او 36 متر ونص مفيش مشكله ماشي. 36 متر ونص. جبت القماش قدامي اهو بقى عشان برضه ما لخبطش نفسي ابدا اعمل ايه زي ما انا قصيت كده بالظبط. كل حيطه اقص لها العجل بتاعها الاول واعد العجل كم عجله. يا 34 عجله 34 عجله. اعد 34 كبسوله اقطع العجل واقطع واقطع الشريط قسمتهم اهو. تمام. اخد الشريط ده انا عارف طبعا ان دي النوم الكبيره دي النوم الاطفال دي النوم دي الصاله دي الصالون. انا مقسمهم وعارف تقسيمتهم. اخد الشريط بس قبل ما اخد الشريط طبعا انا ببطر الشريط بقى اهو. صح انا ببطر الشريط بعد كده زي هنا. طبعا دي مساحه المدخل انا قصيت العجل اهو. ارجع كده زي لورا. العجل اهو قصيته وقصيت عديت العجل بعد ما قصيت العجل قصيت العجل بعد ما قصيت العجل عديت العجل عديته كام عجله وعديت عليه كام كبسوله في الشريط. تمام. انا عايز اقص القماش بقى اعمل ايه؟ اهو ادي واحد اثنين ثلاثة أربعة 4 متر ويعني يعتبروا 85 سم. تمام. 4 متر 85 سم. اقص القماش بقى كام؟ 4 متر 95 سم. ادي لها 10 سم عشان الرافيه من على الطرف والرافيه من على الطرف الثاني. تمام. لو انت عايز تشتغل تقص شقتك الاول كلها وبعد كده تشتغل. طبعا في حلقه ثانيه على القناه انا عملتها ان انت بتركب الشريط وبعد كده تقص وبعد كده ايه تقص على قد الشريط بالظبط. فدي طريقه ثانيه برضه ان انت تقص الشقه كلها قدام منك اهو بعد ما تعرف امطارها وتقسم امطارها وتقسم دنيتها. طيب ابدا بعمل ايه دلوقتي؟ ابدا ان انا اقص القماش اهو بقى. تمام. انا مطرت الشريط ماليش دعوه بقى بالعجل. مطرت الشريط بتاع الصالون اهوتي طلع 4 متر مثلا 85 سم. اقوم مقص القماش اقيس ادي واحد اثنين ثلاثة 4 متر و85 سم. تمام كده يا جماعه. وبقوم مقصص القماش بتاعي. واللي ما يعرفش طريقه القص طبعا احنا عاملين برضه حلقه على القناه ازاي تقص القماش بالطريقه الصحيحه. تمام. تعال كده طيب انا قصيت القماش طبعا النزالات كلها اهي. وبرضه بقسمها برضه هنا اهوت كل نزاله في قلبها الشريط والعجل بتاعها. تمام. يبقى انا كده ماشي ايه واحده واحده وخطوه خطوه كده. طيب ناقص بقى يا حاج الارتفاع من السقف للارض قد ايه؟ طيب انا عندي مثلا الارتفاع 282. 282. طيب في النزاله باخد ارتفاعي بنقص المكنه والعجله اللي هي نازله مني. تمام. لحظه كده يا سيادة. ادي المكنه اهي. طبعا انا بتكلم بالنسبه لبيت الستاره.
بالنسبه لبيت الستاره، المكنه اهي، واللهم صل على النبي، الايه، الحامل بتاعه وليكن اهو. تمام، ده الحامل بتاع المكنه اهو في بيت الستاره. ماشي. طيب انا عندي الشريط اهو، المساحه دي كلها بقى قد ايه؟ خليك معايا في الحته دي لان الحته دي مهمه جدا عشان تجيب الارتفاع بالظبط. انا عندي الارتفاع هنا لحد اول الشريط، اول الشريط من فوق من هنا، تعالى كده اخد ازياد، تعالى كده أهو. اول الشريط من فوق من هنا 3 سم. تمام كده، يعني انا قايس اهو من فوق هنا اهوت الحامل اهو لاول الشريط من فوق هنا اهوت 3 سم. يبقى ال 3 سم دول بخصمهم من الارتفاع. انا الارتفاع عندي 200 282، اشيل 3 سم، اشيل 3 سم، يبقى الباقي معايا كام؟ 279. حلو الكلام. طيب 279، انا في النزاله معايا برسل من فوق وبرسل من تحت اللي هو برسل القماش. انا هدي رافيه من تحت، يبقى انا الوقت الرافيه دي بالظبط، يعني بص انا نقصت 3 سم، عملت الارتفاع على 200 279. حلو. طيب 279 هيبقى للارض؟ لا، انا عايزها فوق الارض 3 سم، يبقى انا ادي رافيه كمان للقماش من تحت، الرافيه دي 3 سم بالظبط. طبعا في ناس بتعملها 5 سم، لا انا بتكلم بالنسبه اللي يرفي 3 سم. طيب 3 سم من تحت، يبقى القماش فوق الارض كده ب 3 سم. تمام، ده كده الارتفاع. طيب انا دلوقتي القماش طويل معايا وعارف الارتفاع ازاي، هنشوف دلوقتي مع بعض احنا بناخد الارتفاع بتاع القماش ازاي. شوفوا يا جماعه، انا الارتفاع معايا 279. تمام. باخد المقاس بتاعي على 279، هنشيل ال 3 سم اللي هم بتوع المكنه والعجله، يعني اللي احنا قسناهم. انا بص ادي واحد، اثنين، مترين 79. تمام كده. طيب انا الزياده معاه قد ايه؟ حته تقريبا 6 سم بالظبط اهي. تمام. فهو حكم القماش معايا ان انا هاخد رافيه من فوق 3 سم اللي هم بتوع اللي احنا نقصهم من العجله، اللي احنا قسناهم اللي بتاع المكنه والعجله، هاخد ال 3 سم. تمام. طيب ما كده هتبقى على الارض بالظبط. طيب وهرفي رافيه من تحت كمان، يعني ده البورصه معايا اهو، هنركب الشريط هنا، هدي رافيه البورصه هدي له رافيه 3 سم اهو، وهركب الشريط. تمام. طيب المقاس كده بالظبط هيبقى على الارض كده بالظبط، لا انا عايز اقصر من الارض 3 سم كمان، يبقى هدي رافيه من تحت كمان 3 سم. تمام. طيب القماش معايا طلع اكبر من كده، بقيس واطلع الزياده. الزياده مثلا معايا 20 سم وليكن، بقوم جايب اللمم البورصه اهو، باخد المقاس ال 20 سم، وبحط القماش على ظهره كده، والوش يبقى معايا اهو. تمام، الوش معايا اهوتي، وببدا اعلم ال 20 سم كده واخد علام، 20 سم واخد علام، 20 سم واخد علام. العلام ده اهو اللي القماش هيبص، القماش هيتنى تحت اهو كمان كده، وهيركب الشريط هنا. ارجع لورا كده شويه زين، وهيركب الشريط هنا. تمام، يعني انا بعلم العلام بتاعي وهركب الشريط هنا. تمام. انت بتاخد المقاس بتنقص، يا بص عشان ما تلخبطش نفسك، انت بتاخد المقاس بتاعك بالظبط وبتنقص 3 سم بتوع المكنه من فوق. 3 سم يبقى القماش كده يبقى على الارض بالظبط، وتقوم واخد رافيه من تحت، من تحت اللي هو البورصل اللي تحت، تقوم واخد رافيه 3 سم كمان عشان يبقى القماش اقصر من الارض ب 3 سم كده. تمام. طيب كده خلصنا احنا الارتفاع بتاعنا، وهنخش على المكنه ونشوف الخياطه ازاي. يلا. طبعا القماش معايا يا جماعه، اي قماش هتشتغل في النزالات بتاعته لازم تشوف اتجاه القماش تشتغل عليه، يبقى كله، يعني مثلا لو انت اشتغلت على الناعم يبقى كل النزالات اعملها على الناعم. ليه بقى؟ عشان خاطر ما اعملش مثلا نزاله على الناعم ونزاله على الخشن، هتيجي تبص تحس ان دي لون ودي لون. تمام كده. فانا الناعم ناحيتي اهو، وهو قلب القماش اشتغل بقى. تمام كده. طبعا هنرفي الاول الجنب، هنبدا من الجنب. طبعا البورصه اللي فوق اهو، ده البورصه اللي فوق. تمام، هو كده كده البورصه اللي هنديله ثانيه 3 سم نرفيها، بس انا برضه هبدا من الجنب اهو الاول، يعني البورصه معاه اللي فوق ده. تمام كده.
وانت بترفي ما تشدش القماش ولا تهويه خالص، يعني اهو وسط اهو. وطبعا اهم حاجه واحنا شغالين يا جماعه، طبعا اهم حاجه لازم تاخد بالك من نوع يعني لون الخيط، لازم الدرجه تكون نفس يعني، حتى ولو تكون مقاربه ليه. شغال في الكافيهات تجيب مثلا درجه الخيط كافيه، والنيات تجيب درجه الخيط بنيات، ليه؟ عشان خاطر الخيط ما يبانش معاك كده خلاص، شوف ما فيش حاجه باينه خلاص في الخيط. اه البقره اهو. تمام كده. بنعمل احنا ايه بخصوص الرف، هنرفيها كده داير ما يدور، داير كده ما يدور، وهنجيب البرصل من فوق برضه نديله 3 سم بس، عشان برضه ايه ما نطولش عليكم، نخلصها كده ونرجع لكم تاني. طبعا ده اول جنب يا جماعه اهوتي، كده ننزل على البرصل اللي تحت اهو. تمام. بعمل ايه؟ بندي تانية برضه للبرصل اللي تحت، لان احنا قلنا هنقصر، خلي بالك من الكلام، احنا قلنا هنقصر من فوق 3 سم بتوع المكنه، وهقصر من تحت برضه ال 3 سم بتوع الارتفاع عشان تبقى فوق الارض ب 3 سم كده. تمام اهو. تمام كده يا جماعه. ده البورصل اللي تحت اهو، اللي انا بفيه ده البورصل اللي تحت اهو. طبعا انا لفيت القماش كده دلوقتي، خليت القماش داير ما يدور كده، ورجعت للبورصل اللي فوق تاني اهو. ده البورصل اللي هيبقى فوق. تمام. البورصل اللي هيبقى فوق دلوقتي ادي له تانية برضه اللي هي 3 سم. تمام. 3 سم، يعني انا بقى المقاس بتاعي الصافي مثلا بتاعه 280 مثلا، فرق كلام 280، بنقص 3 سم من فوق و3 سم من تحت عشان الارتفاع. ال 3 سم اللي من فوق اللي بنقصهم ده عشان بتوع المكن. تمام كده. بشيل ال 3 سم اللي هم من فوق، من 280 مثلا، من 280 يبقى 277، معايا المقاس كده 277. تمام. 200، طب 277. طيب وبعد كده بشيل ال 3 سم اللي هم من تحت، يبقى 274، يبقى صافي معايا النزاله 274. تمام كده. ديت البورصل اللي فوق اهو. ادي تانية قيمه 3 سم كده. لا ال 3 سم يا جماعه. الشريط هيركب فين؟ هيركب هنا على البورصل ده اللي انا برفيه ده.
اخر بورصه الاوقات اللي فوق برفيه ده الشريط اللي هيركب عليه. تمام. ممكن ان انت ما ترفعهاش عادي، ممكن انت تدي لها تانية بس تحت الشريط، بس قيمه 3 سم برضه. كده خلاص يا جماعه، كده خلاص خلصنا النزاله بتاعتنا. نجيب الشريط ونركبه على البورصه اللي احنا رفعناه. طبعا دي واحده تانية يا جماعه برضه، انا نزلت قبل كده في الحلقه اللي قبل كده ان احنا بنرفز وبندي تانية للشريط 3 سم اهمتي. تمام. وادي التانية بتاع الجنب اهي معاها من قبل ما ارفي القماش بقى خالص. تمام كده يا جماعه، من قبل ما ارفي القماش خالص. بقوم جاي حاطط الشريط ومركب، وبعد كده برفي، يعني بركب الشريط الاول وبعد كده برفي. بس يعني افضل طريقه فيهم هي اللي هي الطريقه دي. ليه؟ عشان بظبط القماش بالظبط على الشريط. تمام. طبعا انا القماش لو انا ممطره 4 متر ونص معايا، بزود ل 10 سم عشان الرفات بتاع الجنب. تمام كده يا جماعه. اه. بدي 3 سم اهو، وبنحط الشريط اهو وبنخيط. تمام كده. طيب ليه بقى ما بنرفش في الاول في دي؟ عشان خاطر ان انت بتظبط القماش بالظبط على الشريط، وبعد كده بتقص الزياده. يعني لو طلع معاك 5 سم 2 سم 3 سم، يا تدخلهم في الرافيه يا اما بتقصهم عادي براحتك. ماشي. طب برفي القماش معايا اهو، واحط الشريط. يعني كل واحده كل طريقه مختلفه عن الثانيه. فانت بقى ايه، شوف الطريقه الصح ليك ايه واشتغل بيها. تمام كده. بقص القماش على الشريط اللي انا كسبته اصلا على العجل. بعد كده بزود 10 سم للرفيات بتاع الجنب، مش 10 سم، يعني في حدود 8 سم. انت تبع الرفيه بتاعتك. لو بتعمل الرفيه مثلا 5 سم، يبقى تزود 10 سم للجنبين. تعمل الرفيه 3 سم، خليها 6 سم للجنبين. تمام. عايز تخليك في الامان، اعمل 10 سم وركب الشريط زي ما انا بركبه كده، وبعد كده في الاخر طلع الزياده وقصها. حلو الكلام. لكل نزاله عادي مش مشكله، المهم عشان تظبط معاك بس. لان الشريط ده يا جماعه ليه نظام مختلف عن الشرايط التانية خالص، في شغله وفي قصه وفي حسبته وكل حاجه. طبعا ما تنساش ان انت تركب الخيط بني نفس لون القماش برضه، عشان الحاجه تبقى نظيفه معاك كده اهو. تمام. ما يبقاش الخيط باين ولا اي حاجه. تمام كده. طيب نخيطها للاخر ونرجع لكم تاني. طبعا كده انا وصلت للاخر أهو يا جماعه. بس انا طبعا كنت جايب الشريط طويل شويه. تمام. بس وانا بقص الشريط بخلي بالي في نقطه مهمه جدا، ان انا ما اقصش واحده مثلا كده واخلي الباقي عدد فردي. لا كده غلط. حتى لو هقص حته من القماش كمان 10 سم ولا 5 سم، لازم اخلي العدد ده اهو بتاع الشريط ده اهو زوجي. ليه؟ عشان الكسره تبقى مكسوره، يعني ايه، كامله معايا، تبقى الكسره كامله معايا.
والكسره داخله لجوه في الحيطه جوه، ما تبقاش بره كده. تمام كده. طيب لازم اخلي العدد فردي زوجي. فانا دلوقتي هقص الاثنين اهمت الزياده. تمام. وطبعا القماش معايا جاي اصلا معايا مظبوط. طيب انا فرض كلام ان انا كنت مزود 10 سم، وال 10 سم جت طوع معايا هنا كده، جت كبيره معايا هنا كده. تمام. بقوم قايم قاصص، قاصص الزياده دي كده، واقوم اقصها وارجع اكمل الشريط عليها. حلو الكلام. وبعد كده بقى ايه، ببدا اقفل القماش بتاعي ده من الاضافه. بس طبعا زي ما قلت لكم ان انا طبعا برفي 3 سم بتوع اللي فوق عشان مساحه العجله، مساحه العجله والحامل بتاعها 3 سم بنقصهم، اللي هم الرافيه دي اللي فوق. ومن تحت طبعا انا عايزها اقصر من الارض 3 سم، فاقوم عامل الرافيه من تحت برضه. تمام. من نزله من تحت بديلها رافيه. طيب في الستاره بقى بديلها رافيه برضه من فوق ومن تحت. لا، الستاره باخد مقاسي بالظبط، باخد مقاسي بالظبط، وبعد كده بنقص 3 سم بس، ما بنقص لا من فوق ولا من تحت، هم بنقص 3 سم بتوع الارتفاع بس. لكن القماش انا كده كده بديله رافيه عشان خاطر اللي هو المستوى بتاع العجل، ومن تحت بديله رافيه عشان خاطر يبقى قصير على الارض ايه، 3 سم. طيب الستاره انا بديلها 3 سم بس، لان انا في الاول بعلم على الارتفاع اللي انا منقصه 3 سم. اللي هو ازاي؟ اللي هو مثلا انا مثلا ارتفاع معايا 280، طيب في الستاره انا بعلم على 277، يبقى انا نقصت 3 سم اهو. طيب واقوم جاي مخيط بقى الشغل بتاعي على طول في الستاره، الكلام ده في الستاره. لكن في النزاله بدي رافيه بتاعت 3 سم اللي من فوق، ورافيه من تحت عشان خاطر اللي هو اللي تبقى فوق الارض 3 سم. حلو كده كلام. عشان بس ايه يعني ما تلخبطش نفسك. النزاله بتختلف عن الستاره. الستاره باخد علامها بالظبط وبنقص 3 سم، وبعد كده بعلم ستارتي ده لو الكلام ده الارتفاع الستاره اعلى من الارتفاع بتاعي بتاع الحيط. طيب في ناس كلموني وقالوا لي ان الارتفاعات بتبقى 3 متر و3 متر ونص. دي ان شاء الله باذن الله مش ناسيكم والله، وهنعمل لكم حلقه ان شاء الله بالموضوع ده قريب ان شاء الله. ماشي. بس خلونا نكمل الشغل ده كده باذن الله، ونعمل لكم ان شاء الله حلقه بالارتفاعات العاليه. يلا بينا. تعال كده يا هنا، استنى خليك عامله. بص انا لفيت الجنب اهوتي مع تانية تبع الشريط، بدي رافع للجنب. اه. وبقوم نازل على الجنب على طول يا جماعه اهو، ماشي بقى على الجنب على طول. انا دلوقتي يا جماعه في البورصه اللي تحت اهو، ده البورصه اللي تحت بديله الرافعه بتاعته. تمام كده. بديله الرافعه بتاعته لان القماش معايا كان معايا بزياده في حدود 6 سم بالظبط، فانا عايز ادي الرافعه اللي هي بتاع ال 6 سم دي. تمام. لكن انا في المقاسات في الاول خالص ببقى اظبط الارتفاع بتاعي من القص بتاعته من البدايه خالص خالص. اهم حاجه في المقاس بتاع الارتفاع عشان اظبطها بالظبط وازاي، بعيد عن اي حاجه، بعد بشيل 3 سم بتوع المكنه من فوق بشيلهم، وبعد كده بخصم 3 سم برضه اللي هم بتوع الارتفاع بتاع الارض عشان تبقى فوق الارض ب 3 سم كده بالظبط. عايزها على الارض بالظبط، ما تخصمش 3 سم تانيين. ودي الرفله دي. انا دلوقتي وصلت للجنب الثاني اللي هو طالع على الشريط اهو بقى يا جماعه، اخر الرفله اهي اللي معايا دي طالع على الشريط. انا كده فيضت الستاره النزاله دي ما يدور اهو.
وبعد كده بقى ايه نكمل الخياطة في الشريط اللي هو الدور التاني بتاع الشريط. تمام كده يا جماعة، طلعت على الشريط اهو، خيطت الشريط. نخش بقى ايه على خياطة الشريط الدور التاني اللي هو تحت بتاع كده كده. اتكلمنا في الكلام ده قبل كده يا جماعة. اه، بخيط الدور التاني من تحت الكبسولة دي، اه من تحت، واحدة من فوق من الكبسولة وواحدة من تحت الكبسولة. تمام. تمام كده يا جماعة، أنا كده خلصت الشريط أهو. بس قبل ما يعني طبعا احنا خلصنا وعدينا العجل وعدينا الكبسولة بتاعتنا. تمام. وقلنا إن العدد لازم يكون زوجي: 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26. 26 كبسولة عدد زوجي. تمام. ولو انا برضو معايا النزاله واقسمها، احسب ان دول برضو زوجي ودول زوجي. طيب انا حسبة النزاله مثلا معايا اللي انا هقسمها جت على عدد فردي، بزود يعني بزود الشريط معايا. طبعا في البدايه قلت ان احنا بنزود نص متر معانا بالزياده، بزود كبسوله كمان وعجله كمان في العجل. تعالوا بقى نشوفها في الشقه ونركب الشغل في الشقه ونشوف الطريقه ازاي. يلا بينا. من داخل الشقة يا جماعة اهوتي. وطبعا احنا عايزين نعرف تركيب المكنة البلانكا ازاي. هتخش على القناة في فيديو مخصوص لتركيب مكنة البلانكا او مكنة الستارة. تمام. تعالوا بقى نشوف تركيب الستارة الويفي لحد الفينش الاخير، ويلا بينا. بالنسبة لتركيب مكنة الستارة احنا اتكلمنا عليها قبل كده، والحلقة موجودة بالقناة ازاي تركب مكنة الستارة بتاع الشريط الويف. تمام. هنا الحمالين اهمت. فطبعا احنا بنبعد عن الحيطة. الحيطة الظهر ديتي 5 سنتي خروج. تمام. ومن الحيطة اللي هي بتاع الجبس دي، الرسمة بتاع الجبس، 5 سنتي خروج، يعني 5 سنتي من هنا و5 سنتي من هنا، وركب مكانه. بس الصح إن بيت الستارة يبقى في حدود ال 25 سنتي أو ال 20 سنتي، يبقى فيها براح بزيادة أحسن. ليه؟ لو هتعمل الويفي في الستارة والنزالة. لكن لو هتعمل في النزالة بس، لو مثلا مساحة ضيقة 15 سنتي أو 13 سنتي، المساحة ضيقة، بتعمل الويفي في النزالة بس، وتعمل الستارة شريط 4 فشل. أما لو المساحة فيها براح والمساحة 20 سنتي، فأنت تقدر تعمل النزالة بالويفي والستارة بالويفي. وتعالوا بقى نشوف إيه التركيب الستارة الويفي إزاي. دي طبعا يا جماعة مكنة الشريط الويف بالعجل بتاعها. تمام. طبعا تركيب المكنة ازاي احنا قلنا الفيديو على القناة. هات التاني يا محمد. طيب. شد العجل يا احمد. تمام كده. تمام. دي تركيب الستارة معانا. كده كده يا احمد. كده نركب كسرة داخلية وكسرة خارجية. تمام كده.
هذه الستارة يا جماعاتي ركبت بالشريط الوافي تمام. لسه طبعا نزلها. احنا قلنا العدد يكون زوجي عشان خاطر الكسرة تكون داخلية اهي، كسرة داخلية، لان طبعا هنا معاه عجلتين بزيادة يعني مش مشكلة، هما جايين بزيادة فوق المقاس بتاعي، بس هنا الكسرة داخلية يا جماعة تمام. الأولانية هتلاقيها زي الآخر اهي، كده يا أحمد هنا، ودي الكسرة الأخيرة كسرة داخلية برضه تمام. فهو العدد يكون زوجي. طبعا دي نزلها يا جماعاتي، واحنا زي ما اتفقنا قلنا الكسرة الأولانية بتبقى للداخل اهي تمام، وبنخلي العدد زوجي عشان خاطر الكسرة الأولانية تبقى داخلية والأخيرة تبقى داخلية برضه معايا. فأنا بركب العجل، بركب واحدة لجوه وواحدة لبره تمام كده. كسرة داخلية اهي، وكسرة خارجية تمام، ونوصل للآخر بقى ونرجع لكم تاني. وطبعا دي آخر حاجة يا جماعة فيها هاتي، بس تعالوا نشوف إن كانت الكسرة داخلية ولا خارجية. بص كده دي آخر كسرة اهي، تبقى الكسرة ايه داخلية اهي. شوف عشان تبقى واخدة الكيرف ده كله اهو تمام كده، بدل ما تبقى الكسرة خارجة معاك بره كده وشكلها وحش. لا احنا بنخليها الأخيرة داخلية اهي. العدد لما يكون زوجي انزل كده، العدد لما يكون زوجي هتيجي الكسرة مع الداخلية في الآخر اهي تمام، في الآخر اهي وفي الأول اهي اهي. فاهم الكلام ده؟ دي الستارة الوافي اللي مدور النفس تمام كده. لسه بقى نلمها ونظبطها ان شاء الله. يلا طبعا احنا اتكلمنا بخصوص الارتفاع، ازاي بنظبط الارتفاع بتاع بيت الستارة تمام، بالنسبة للشريط الوافي او الستارة او النزالات عامة يعني في بيت الستارة تمام. طبعا احنا قلنا في اول الفيديو ان احنا بنشيل المكنة والعجلة بتاعتها بنحسبهم حاسبينهم على 3 سم تمام، ده بنقصهم. انا عندي مثلا الارتفاع هنا وليكن اهو، الارتفاع اللي احنا اتكلمنا عليه كان 282 تمام كده، 282 اهو يا جماعه تمام. طيب شلنا منهم ال 3 سم يبقى 279 تمام كده. طيب بعد كده بعمل النزاله بتاعتي، وبعد كده بقوم رافع 3 سم من تحت عشان خاطر تبقى فوق الارض ب 3 سم تمام. وده اللي احنا عملناه معاكم في الفيديو من اول الفيديو تمام. تعالوا بقى في الفينش الاخير اهو على الطبيعه، دي الستاره الايه الويفي اهي. ارجع كده يا احمد، ارجع كده ورا كده. طبعا هي اقصر من الارض بقد ايه بالظبط يا جماعه؟ دي كام؟ 3 سم بالظبط اهو، ده ال 3 سم اللي احنا كنا مقصرينه تمام. يبقى كده الارتفاع بتاعنا مظبوط وكده كل الشغل 100 100. فانا طبعا دي كانت معلومه حبيت اعرفها لكم بالنسبه للناس اللي كلمتني في التعليقات وقالت لي الارتفاع بنعمله ازاي تمام. لو الارتفاع اكبر من 280 او اكبر من القماش، ده ليه حلقه تانيه باذن الله، انتظرونا وباذن الله يعني ايه عن قريب ان شاء الله هنعمل لكم الحلقه بالنسبه للارتفاعات العاليه. طبعا هنا انا يعني انا عامل هنا الشريط وافي في الستاره والشريط وافي في النزاله تمام، بس انا بفضل ان الستاره اصلا تتعمل بشريط 4 فتل. ليه؟ عشان المساحه لما بتكون ضيقه بيحشوا في بعض، لكن لو المساحه معايا كبيره يعني مثلا في حدود ال 20 سم، ال 20 سم ديتي هتبقى المساحه حلوه وجميله معاك تمام. طيب انا باجي من عند الحيطه كده، الخروج لبره بعمل 5 سم وبركب بتاعه الستاره، ومن جوه من هنا 5 سم لجوه،
وبركب برضه بتاع الستاره، يعني بيبقى في فرق بين الحيطه 5 سم وفرق بين الحيطه دي 5 سم، وبينهم بقى الاثنين المسافه اللي ايه اللي هي اللي موجوده معايا، إن كانت بقى ايه 15 سم 17 سم. بس اهم حاجه بتاعت الستاره كلها تكون في حدود 20 سم، 25 او 18 سم. تمام.